السلام عليكم اخوت، معكم محمد من قناة التلميذ، معكم منعم كما العادة، دري صاحبنا منعم الساينس. غادي يلعبوا فيفا 22 فولتا، غادي يلعبوا 4-4 ياك؟ 4-4 ولا 3-3؟ لا 4. نديرو 3 لعابة وواحد جول، يلا بحال فيفا ستريت نيت. دابا التعادل. لا change. لا change كاع، نعاودو من الاول ياك؟ بحال لعبنا واحد الماتش مكون، نعاودو من الاول. برازيل. شوف دخل حكيمي. حكيمي في الجول. عليا. شو غادي نشونجي ال groupe. بدلو. ماشي عم نبدلو. كي طلعت دخلت حكيمي دخل. عاوداني طبعا صافي لعب دمر عليه، لعب دوناروما وحكيمي دمر. ماشي اش بالي شكون اللي بان؟ يا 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 بلا لا بلا لا بلا لا بلا لا وي ماش كان في قلب. بيشوفوا المدرب يتري عليهم. لا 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 بوط الله تندق عليك اصاحبي، تندق عليا تندق. وكيفاش؟ خلينا عطاني جول. رونالدو لعب في البرازيل، لعبوا في البرازيل. ما خاصهم كاع يلعبوا في التسعة صاحبي، وبالتالي عليهم المدرب. زيد زيد. ايوا ما استقعتش. سيد سيد سيد، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. ولا لا لا سير. ما استقعتش. انكر بس شفت كريستيانو خواف. يلا فهمتي يا صاحبي. واه حكيمي عطيتك. حكيمي ما عندك ما تسالك. راه بونو مصاب هاد الايامات نيت بيطاكي بلاصة حكيمي. راسك بونا هو كل صاب. تصاب. لا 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 عاقبي مارك. ايوا حيت حكيمي هذا المشكل. دخل صاحبي حكيمي في الجول. انا ماشي غادي تدخل حكيمي في هذاك. ميسي ضعيف. شو كنت خارج. الله رونالدو زهيبة. لا ما عيقت في هاد بيشني تاع لا لا لا. صور عليك. هو دابا تصور عليه. سير تلعب. شو تقاتل هو هذاك ميسي. بقاتش في البحر. داز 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 صح. ندخل حكيم راس. صايص. مشكل اصاحبي السياسة. شحال دابا؟ 2-0. تمشي الشبكة هذاك كريستيانو تا عزاز عليه البيوت، هذا تيفان تي ماركي. شنو راك يقول اصاحبي؟ الشبكة هي كلشي. غالبي ريمونتادا. ايه شوف شوف. عطيها البيت من هنا كاع. بوكا بوكا. شتي هذا؟ ما قال لي كوكا كوكا. لا. بركة من التمثيل. شتي ما فيهش كفر؟ لا طاح بوحدو. ايه من بعد من بعد. بوكا بوكا. صار الشرطة. ريو دي جانيرو. 2-1. انا تبغي الاستحواذ نتاع شحال انا كنشوت بزاف واخا ما تماركش. 24 تمريره 16. اذا كتاخد شوف مثلث مقلوب مثلث. اش هادي؟ 1-1. ضربة هادي. زعما كل واحد يقبط واحد، ديال الوقت كل واحد يقبط واحد. باش تلعب بالصصة. كون قبطها هذاك اش كنت شحال تلعب باندا عندك مربية. هادي ما درتي هادي باش درتي هادي باش انا حكيم صاحبي مش لعب تشفونس صاحبي، حكيم لعب تشفونس. اجي قضيت عليك سندير كان بغي ماركي عليك بعدا في الاول. سندير خاطرك. خرجهم خرجهم. كان علينا. سير والله ما بغات تماركا مشى هذيك اللي كيقولها تشلل. ما عطانا هذا ولا عليك. طيب وحده صاحبي. الطمع صاير الخلق. وراه خرا زين الفلسطين. هذا بغي نبيضو لك هاد الساعة. عبر 16. لعبوا معايا الدراري. لا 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 صبر الله. لا صاحبي شحال تنضيع ضيعت انا بزاف ني. سير اخا. وهادي يلاه حقرتي عليها في الاول اصاحبي. كحلتيها اصاحبي، كحلتيها كحلتيها كحلتيها. بو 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 بو. لا سير داز ليه ما لا لا سك. شوي شفت ثواني 5 4 3 2 1. سلمت. انا منتظر خاطر صح. اش بالك كاين الصراحة؟ يا صراحة لكن انت زمتي لي في الاول ولكن في الاخر رجعت الصراحة اسطوري قال لك. كما شفتوا الدراري هذا هو الفيديو، ما تنساوش ديروا like و subscribe، نشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.